نار وفراشة من البحر الكامل. نار أنا وفراشة أنت، فعلام هذا الكبر يا أنت؟ سيذوب قلبك في جوانحنا، ويذوب في همساتك صوتي، وتعودني تلك التي رحلت، فأقولها أنت التي اخترت، وأقولها وبكل جارحة ماذا جنيت؟ وفيم قد تهت؟ من غر قلبك في تنهده، وأراك عن أحلامه صمت؟ فتنسكي وتزهدي هربا، وتعيدك الذكرى إلى بيت إذا فارقته حلما أغواك بالحب الذي بعت. ومصير قلبك من تزهده سهم، ومطلقه مدى صمتي. نور أنا وفراشة أنت، شمس أنا والبدر إن غبت. فتراقصي ألحان أغنية فيما مضى في العمر إذ يأتي، وتجملي والحب مرتعنا. واستبشري سحرا من الوقت، وتعانقي مع كل شاردة حملت رقيق الهمس من شفتي. حرف إذا أطلقته غزلا لا كان قلب فيك أو كنت. أو كيف إن عصفت على شفتي أمواج بحر تاء قافيتي.